السلام عليكم، شلونكم شباب؟ شو اخباركم؟ رجعت لكم مقطع جديد وحلقة جديدة بعد السحبة. اعتذر سحبت عليكم بس كان عندي ظروف. فاليوم جيتكم بشرح عن كيف تسوي server انتروس ومجاني وبدون اي اخطاء. يلا نبلش بالشرح. تدخلون على جوجل كروم وتكتبون server انتروس، راح تبحثون على هذا الاسم ويطلع لكم اول موقع تدخلون عليه. بعد ما تدخلون عليه تدوسون على كلمة العب وراح تسوون حساب. النوب تدوسون على كلمة تسجيل، راح تطلع لكم هاي الخانة. لازم الاسم يكون حرف كبير وحرف صغير ورقم، يعني مثل هذا. تضغط التالي. هاي الخانة تكتب بيها كلمة المرور وبريد الالكتروني. بعد ما تسوي كلمة المرور وبريد الالكتروني تدوس التسجيل. بعد ما سويت هاي تدوس انشاء خادم او انشاء server. هنا تختار شنو نظام ال server، Bedrock او Java. شوي ركز وياي. بعد ما تسوي نظام ال server اضغط على انشاء. هنا خلصت كل شي. اذا تريد تغير الاصدار من هاي الخانة، بعدها تختار الاصدار اللي يعجبك. بعدها تضغط هاي حتى تثبت الاصدار على ال server. بعدها تنسخون رابط ال server وتشغلون ال server. بعد ما تنسخ الرابط تدز جماعتك يضغطون على الرابط، راح يدخلهم على اللعبة ويصير عندهم ال server. بعد ما تشغل ال server الوقت المحدد هو 6 دقائق، اذا راحن راح يطفي عندك ال server. لازم قبل 6 دقائق يدخل صاحبك او انت تدخل على الرابط اللي دزيته لصاحبك وراح يدخلك ال server. بعد ما فتحنا ال server لازم ندخل على اللعبة ونطب على ال server. من تدخلون على خانة السيرفرات راح يطلع لكم اول واحد. من تدخلون على ال server راح يدخلكم بشكل عادي بسيط وما بي اي مشاكل. ننتظر، ومثل ما قاعد تشوفون دخلنا ماكو اي مشكلة. وبس يا شباب، هذا كان شرحنا لليوم. بعد السلامة. sub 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 subscribe يا غليم.